عاد مش bonjour، يا صباح الخير، يا صباح الفل، يا صباح النور بالمصري. وينكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير يا ربي. جيتكم وجهي بشبش بالنوم على خاطر انا نيتي اني ال vlog مش باش نبدا من، صدقوني ال vlog نيتي باش نبدا من نحضر في روحي مطار الرحلة اللي وصلت الكل، اما كل شيء بكتبة ربي، حصل ما لم يكن في الحسبان، واللي هي حاجة عادية على الاخر معايا انا وين نسافر. نركح لكم لنا شوي ونحكي لكم. سيدو انا توا فقط عنديش برشا فطرت، كما تعرفوا مسافرة انا وامي، تقابلنا لهنا معنا في مصر مع بعضنا مسافرين. مش نحكي لكم احلاها ال vibes، عجبني. مازلت ما عملتش دوره bien sûr، البارح خفيفة juste كي لهنا قريبه وتعشيت، اما حبيت ال vibes كي وصلت، معناها عبادها كيفاش مبشبشين كي يضحكوا في وجوه العباد طيبين واحد okay. معناها هذه حاجة انا تهمني ياسر، خاطر مش البلاد اي بلاد تمشي لها تلقى معناها ال vibes تاعها باهيه، ما نعرفش مش الناس الكل تحس نفس الاحساس. حبيت الاجواء معناها هكا شعبيه. ونوريكم شوي الحومه هذه، انا وين ساكنه، بحذا النيل حاسيلو. شوفوا لي الحومه. وين المسلسلات المصريه؟ ايش باش نحكي لكم الساعة البارح على الرحلة، بالرسمي نهير تعدى عليا نهير، ما نحكي لكمش، مش فاهمه ايش صار. اختكم ماشية passeport ي مقطع، وانا في باليش كي ال passeport يتقطع شنو هي المقطع، ال cache البراني كال vert الاخضر هيك تنحى من اللي في وسطه، ما مخيط هو. انا في باليش ما يتعداش هكاكا، ما عنديش حتى، ما صارتليش حتى فازة ولا حكاية قد قدامي عبد اللي متعداش فازتي، ما في باليش، ماشي بكل ثقة حسين نحضر في روحي وكل شيء. وصلت المطار قال لي مدام ال passeport مقطع، قال لي في المانيا ماشيه. الله اكبر، حسيلو اذين قص عليكم بالخير، اسمه صوت الاذين، من اكثر الحاجات في المانيا بالرسمي المحرومين منها مع الشمس بالطبيعة. بالرسمي أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. سبحان الله والحمد لله والله أعلى وأكبر. voilà نجم شبكية إذا الذين نحس روحي نحب نسمع أكثر من نعمل حتى شيء اللي نتكلم ولا حاجة بالرسمي. الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الإسلام. نرجع لكم بعد نكمل لكم القصة. مش كم نحكيكم، شوف شنو هي توا ال plan، نحضر روحي معاكم. أول نهار في مصر، أنا تو في لازم نحفظ البلايص. جيزة، الجيزة، أنا بالجيزة، جيزة. حزيلو الدار بحذا النيل كيف ما قلت لكم. normalement اسمها الجيزة البلاصة، ولا مايو اسمها، صدقوني تو نثبت لكم هنا البلايص هذيا كل يحب لي. donc عندنا شبيبك وفي كل بيت فما بلكونة. تو نعمل لكم room tour كي ننظم ال bagage وكل شيء، نعمل لكم room tour اسيروا ركها لكم اموركم الكل. حلولي حلولي حلوة بلدي، كلمة حلوة وكلمتي حلوة يا بلدي. مش عارفة مش نحطكم توا نشوفوا مع بعضنا outfit. بلي نوريكم bagage ي و bagage امي، شاد بيت وحده. وين؟ هنا وذي فاليز اخرى تحتها رمزوزة. شوفوا ميمتي فضلها لي يا ربي، ربي يطول في عمري كل قضيتي. ربي يفضلها لي يا ربي، ربي يطول في عمري. كالحلوة كالفلفولة كل شيء. دير فاليز مساحة ايدي تقعد غادي ماشية لألمانيا. طبعا باهي طقس ça va مش بارد ومش سخون، فما نسمة فما شمس زاد الزوز مع بعضهم. ال plan normalement باش نمشوا الاهرامات اليوم. اهرامات. Normalement نجمو نبدلو، مانيش sûre. باهي، لازم نشوف sowieso outfit نتحرك بيه فيسع فيسع، pratique. سكروا هذا على الحس. مصري الجديدة. اما نكمل نحكي لكم، نسيت نحكي لكم الصرفية عاد على قصيت عليكم بكري. باهي، ما هو قال لي passeport ك تنجمش تمشي بيه يا مدام. قال لي يا مدام، مصري هو، يا مدام هو ايه ده؟ قلت له passeport، ال passeport، قلت له ال passeport انقطع لي بالمطار، سبت روحي في المطار تقطع. قال لي يا مدام انت ما تقدريش تسافري ولا كيفاش قالها لي. قلت له كويس، والمصاري راحت والفلوس راحت والتعب. قلت له كيفاش ما نسافر؟ كيفاش؟ شوف لي حل غير انك تقولي مانيش مسافر. حاسيلو طلع ولد حلال وعديني الا هكا. نحكي على stress اللي ركبني. قلت باش نرجع مخيب احساسك بالرسمي، تبدا عامل جو عامل programme وكل شيء يفسد، زيد امي وجاية وباش نتقابلوا. حسيت ما حبيتش النكت. وانا ديما مسايم فمش سفره ما نعملش فيها عامله راه، غير انه الفاليز تفلقت لي قبل بنهار ورست لي نمشي في السلفون نعمل فيها في الدار، خاطر ما عادش يكفي الوقت باش نمشي فاليز. هذا كل ما صورتوش خاطر déjà بالرسمي في تومبكو ما نجمت نصور حتى شيء. Bref يا جماعه، بعد قال لي انا باش نسيبك من هنا، اما مانيش عارفه est-ce que باش اللي الفوق باش يسيبوك في المانيا وفي مصر يدخلوك ولا. زاد ركبني stress، قلت طيب على ربي، عرفتوا؟ على ربي، قلت على ربي. قلت كان شدوني كان رجعوني، كان كاتبه باش نمشي. طب الحمد لله انا تو في مصر، ظاهره لي انا مشيت، اما تعديت من المانيا بالسيف، تعديت من مصر بالسيف. اللي يشوف passeport يقول لي ايه ده ايه ده؟ طلعت حكاية كبيرة لو passeport يتقطع يا جماعة ولا يتمسخ ولا حاجه، ما يتعداش. في باليش به انا وين عايشه، وين انا وين. نجم تقولوا لي علاش ما نبهتونيش، علاش ما حكيتوش معايا؟ يصير فيا الماسخ. زيد نجي نعدي ال bagage، نعدي bagage à main وننسى فيه ال produit ات تاع وجهي، حاسيل وكل شيء و skin care معاملة باش نحطهم قبل ما نعدي الفاليز الكبيره، ننساهم. كي قال لي على ال passeport ننساهم، نتعدى بهم، ترسلي يخرجهم باش يطيشهم skin care بك الحسبة وواحد. قلت له علاش بطيشوا لي وانا مغزله على ال passeport؟ قلت له ما يطيش، قلت له باش نرجع نبعث فاليز. يجي امي خرجي في الفيديو اليوتيوب ليست الوالده. ايه اخبارك يا هانم؟ كويسة يا حبيبتي، كويسة كويسة يا حبيبتي، كويسه. لكم لغات راهو، شوفوا بعضنا vlog هذايا نسخه. نسخه. انا جاي مزيانه لامي. واحنا ماشي الاهرامات. جابت لي فاليزه فيها الفلفوله، جابت لي فاليزه فيها قد يغلو. احنا ماشي الاهرامات، قالوا نمشي الاهرامات. مشينا الاهرامات. هلا يا جماعة نلبس ونرجع لكم. بس ال set هذا الجين بدلت رايي، بس راكم تعرفوه هذايا خديتو، ماشي هبطتو الفيديو نتاع ال unboxing ولا كان هبطتو راكم شفتوه هذايا. استنوني ياسر محلاه مرتاح. ياي طب باش نشوف شنو باش نكمل معاه في ساقي. حضرت روحي باش نوريكم ال outfit. تارا حسيلو حبيت في الرسمي، حبيت ايه الجمال ده. جو البنت التونسية في مصر. صباح الخير يا باشا، كيفك يا باشا؟ السلام عليكم يا باشا. عايزين جيتكم لهنا قبل ما نخرج نوريكم ال outfit والجو. اما سخونة، فما رطوبة ولا كيف، فمش برشا شمس، اما سخونة. مش هبطت عليا من هنا تروفي كاوتش. Voilà لبست بدري ارتاح لي، خاطر ما نعرفش مازال قداش نلبس. بس set كامل هكا، بس اكسسوارات هذوما، بلال هذوما ديار والسلسله العربية. Donc كذا كان ال outfit. نحاول نصور لكم يا جماعة، نحاول نصور لكم le max، حتى كي ما حكيتش معكم نصور لكم نوريكم البلاصة والكل. Donc partager معكم le moment اللي هنا مع ماماتي، ما نعرفش وين هي، حبيت تعمل معايا outfit check، اما الله اعلم وين يا امي تو. ليه هي قالت لي نمشي الاهرامات. الاهرامات. حسينة سينا ما أحلى إحساس والله تسافر مع أمك يا جماعة، وأحلى تحسوا هكاك كبرتوا تخرجوا أمهاتكم وتفرهدوهم وتحوسوا بيهم، تحس أمك هي صديقتك المفضلة بعد أمكم. بالحق الحياة تعلمك الحاجات هذوما، وبالعمر وبالوقت تفهمهم. من الأول تحس روحك هكا العايلة حاجة، صحاب حاجة، بعد شوي بشوي تلقى إنه عندك محلاها هيك تبدا عايلتك هي صديق، معناها في عائلتك تلقى الصداقة، تلقى المحبة، تلقى كل شيء. وبعد كان جاي الزايد مرحبا بيه، أما الحاجات الأساسية كل في العائلة. وأنا أمي صديقتي المفضلة، ربي يفضلها لي، ربي نحبها برشا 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 برشا. sinon كيف ما قلنا ال programme normal الاهرامات، ويمكن يتبدل باش نشوف وقت يسكروا، خاطر ظهر يسكروا بكري واحنا مازلنا ما خرجناش، نستنى في تاكسي. donc تنبارتاجي لكم نهاركم زين. نعرفش في الفيديو الاخر بال ralenti اللي تصورت حسيلو طلبنا ماكله، جتنا توا خبز العيش نتاعهم هذايا، شو اسمه؟ فطير المشلتت. فطير المشلتت اسمه. وهذه عصيده. وهذه عصيده بيضة تصور. هذا موضوع الماكلة في مصر ونلغوه. مين طلب chicken كباب؟ انا ال mix grill والبيتزا. mix grill وبيتزا. mix grill. فراخ. لا ده الفراخ. الفراخ تبعك انت؟ هذا الفراخ يا جماعة. الفراخ ده تبع مين؟ هنا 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 سيد، هنا سيد مع ال mix grill. سيده؟ grill ونص فرخة. هي نص فرخة. تفضلي. نص فرخة. هاي كبيرة. تفضلي يا الفراخ. لا انت كل ما تشيلي العيش هتلاقيها بتطول. اي سبحان الله، ما تلقوش حاجة دي كان في مصر. mix grill وين ال mix؟ ده نص فرخة دلوقتي. انما ال mix grill جاي دلوقتي. الله يخليكم. استنوا نعمل صورة. وين ال mix grill؟ شوي شوي شوي. والله مش خايف دار فيه فراخ. فرعون وامون واقفين. Discussion كبيرة. هربوا من المتحف، واحد متحف القديم وواحد من متحف الجديد، واقفين الزوز لهنا. الله ظهر لي طيبة هذه. طيبة. سمعتوا الجملة؟ سيدة الناوي حسن. الله الله الله. مشكور مشكور. تونسيا. لا السفينة تبقى فين؟ سفينة؟ تروحي فين؟ أنهي دولة؟ أي دولة؟ خدنا على اليابان. اليابان. لا اليابان مش اليابان. اكيد صورني. Mix grill هون. انا خديت بيتزا بالفراخ يا جماعة، بيتزا بالفراخ. Pâte باهي على الاخر. اسمع البيتزا نتاعهم مش خايبة، ال pâte باهي على الاخر. جربوا باش نحط على هنا. البيتزا نعطيهم 6/10. Pâte باهية. نقص شوية فيه نتاعنا وكهو. Sinon ال mix grill فيه فراخ ولحم وكل شيء مشوي مهروس، مش خايب. دخلنا القهوة يا جماعة. واو. انهي اللي عجبك؟ ربي معك عايش. يا طلال ما تيجي تاخد المية واعطيك الفول والطعمية. معلول معلول معلول، اسعى المعلول. حمادة. دي مأساة والله، أخدت والله وعينيا، والله أخدت والله والله. 500 قال. 500. ايه. شكرا، مش لازم الأرقام. هو ده وده بيخلص. وانا كمان بخلص. شكرا يا هو احنا جبتنا لحتى نخلص يعني على الاغاني. يا عيني، هي شغالة فوتوغرافي مشهورة في مصر. لا، مشهورة بتونس. تيك توك ولا العالم العربي. العالم العربي؟ انت بتصورني ليه هطلع في العالم العربي؟ ما تحبش تطلع العالم اسعى العربي؟ للعالم العربي، جاي من تونس للعالم كله، احنا التوانسة. حفظت ببابا. إيه، 500 جنيه لا يغني، 500 جنيه باش يغني ليش؟ شوف معاه هو، لا مش لازم يغني. ما تصورنيش بقى، انا بتكلم معاه. لا والله مش 100. بيبيع لب. بيغني شوي. خلاص بقول لك ايه، مش هم اربعة؟ مش هم اربعة؟ وانا معايا اثنين؟ اقول لك ايه، عايزه تاخذ واحدة واحدة ببلاش. بدي انقذوني يا شكرا. شكرا يا معلم، شكرا. الحمد لله. قال ايش يروقيهم. قلت لك قال يروقيهم. والله 100 جنيه على راسنا، 100 جنيه. يا وين؟ 100. 200 جنيه عشان خاطرك انت، مش هتكلم. اه الشعر. 200 جنيه انت هتعمل ايه؟ قال لك 200 جنيه اخر ساعة. انت بالراس اللي اشتريتيه. هغني لك. هو زعل. هو كان 500 راهو. 500 جنيه. قلت لك 500 جنيه. اه. يلا. اللبس اتحرك. ايوه يا مسيطرة. ولا وش انا طفتك سي جميل علي ولا الكعب. شكرا، احنا بنهزر والله. خلينا واحدة ركبت معنا واحدة مش معانا. خلصت واحد. مرحبا مرحبا مرحبا. شكرا والله. نفسي والله انا بحب السفر جدا. تعالي تعالي. هتغني لنا اغنية مصرية كده. وتضحك وتريح. الله عليك يا شيخة. ولا لا؟ هو هو ولا لا، هو هو ولا لا، ولا نشرب كاس دواء. يا حبي انا وياك يا حبي، انا وياك يا حبي في الصحراء ومعانا ربي. في مصر عاد. احنا بنحب الرقص والاغاني في اي حتة، في واو. اي مكان. احنا بدل الرقص في كل حتة. ما بنحبش النكد. دلعي وتدلعي وهشك من غير بشك. كده الرقص وفي البيت وفي العبايات وفي كل حاجة. احنا بنحب الرقص. إيه، مش الرقص، احنا بنحب اي احنا شكرا كده والله. Bonjour، صباح النور. النهار الثاني في مصر، نزلت كيف فقط باش نحضر روحنا مع بعضنا. Let's go. قلت بكري شوية باش نربح النهار وكل شيء، على خاطر راح قمنا مأخر مكفاش الوقت. Donc. عرفتك ترقد مخرج فيك بكري، أكثر شعور ماست في الحياة. أما ميسالش، كله فداك يا مصر أم الدنيا. لازم اليوم الأهرامات شيء ضروري. سيدو نحكي لكمش نوم، أقسم بالله معرفش علاش تخرج من ألمانيا ترقد مرتاح. ترقد فيها هنا سعادة، ما تخرج من ألمانيا. قلتلها أمي طيبين عسيدة اليوم الصباح. نفطروا عسيدة، عسيدة كتونسية بزيت. عرفوا امبارح راسي يوجع برسمي، تعبنا روسنا وجعتنا من الحاجات الشعبية ياسر معبية ما شاء الله. مصر شعبها الور لا توب، محليهم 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 محليهم، فيهم vibes محليها والله. عرفتوا ناشطين ما شاء الله، بشوشين، يضحكوا طبيعة الحاجات هذوما، اما يتكلموا ياسر، يحكوا ياسر. نحاول نحط لكم des extraits كي هنا من الفازي، صورتهم بالتليفون خاطر انا مش بالعرض بالطول. شوفوا الاجواء تروحوا روسكم هكا، معناها تنسى انك خاصة قهوة هذه نجيب محفوظ، تنسى انك باش تعمل قهوة اصلا. من الحس واحد منا يغني واحد يبيع، ساعة تقعد الناس كل تبيع، اشري منا اشري منا، كل كاتبين على وجوهنا رانا اجانب ماناش مصرويين، مصريين قلت مصرويين. تحل يا ما I'm just a girl. محليتها هذه الكران جديدة تاع الكوريين باش نجربها. أهم حاجة ال vibes. أنا ملي فقت الصباح هذا نسمع في الحس تاع الكيس الكرار، الصوت تاع الصغار، أجواء هذه. بالرغم جوج ما فقت بقى، أما لا عندي الكرام ال texture نتاعها تظهر ça va. نكمل ماكياج ونرجع. هاي حضرت يا جماعة مكياج خفيف لطيف. هذا مكياج بتاع ديما انا الحقيقة ما فماش حاجة جديدة. donc حتى نشوف شنو باش نلبسو. Welcome back، رجعت لكم بعد ما حضرت روحي باش نوريكم ال outfit قبل ما نخرج البرا خاطر معبية. خليني نستويكم كاميرا. البرا خاطر معبية وما نجموش نجم نصور لكم انا بالباهي. شوفوا لك الشمس، شوفوا لك الشميسة، شوفوا لك الشميسة. اسيلو لبست ال baggy هذا مع ال veste هذه، mocassin. mocassin في المانيا نحلم ونلبسه، الطقس نتاعهم. مالت شعري هكا خليته wavy، بس اكسسوارات هذوما شيخ على الاكسسوارات راني مغرومه. كلهم style ليس هذوما ومن شي اللي عملت لكم المره اللي فاتت عليهم unboxing كنت تفكروا. I like it. Outfit تاع اليوم هكا pratique ومحلاه. نعملو كالمشية أول شي هذيكا. 1 2 3. صباح الخير يا سعادة الباشا، ازيك يا باشا؟ عايزين اليوم ماشي الأهرامات، لا اليوم ماشي، اليوم ماشي إن شاء الله بقدرة الله. شوفوا الأجواء من الصباح هكا الكراهب تزمر، ما يرقدوش ما يرقدوش. شميسة. حاول اليوم نصور لكم الأجواء الكوليكا. سعيدة أنا والله، فرحانة، ربي يديمها فرحة يا ربي على قلبي. رجعتكم خدت ست الوالدة قالت لك كيفاش تعمل outfit شيك وحدك. ايوا مي واخريه وريهم اللبسة. من بعد هذا بارك الله بارك الله. اي ست الوالدة هاي ماشية وجاية امي. ماشية؟ خلي يشوفوك. جاية رايحة. رايحة لا رايحة وجاية. رايحة جاية. عسلامة. صباح النور. صباح الفل، تحية. او الباص. نوثق لكم راكبين في الباص المصري، راكبين بعد ال outfit check. انا ركبت في الباص المصري، المرة اللي فاتت ركبت في الباص شو اسمه، ميكروباص. تحس infection بكتيري، ميكروباص، ميكروباص. احنا راكبين في الميكروباص يا جماعة. الميكروباص. هو طالع، شنو احساسك؟ يقول لك هذوما راهم، والله احساس غير عالمي في الميكروباص. اماني، شنو الجو عندك غادي؟ بعد احنا ندخل فيها. صحيت وست الهانم معك. ست الهانم. ست الهانم. العائلة الكل راكبة في الميكروباص ده، الميكروباص أسيلو. أجواء نار. هذه في طريقنا إلى الأهرامات. الله. مع احسن اسطى في مصر. الله، أسطى، الله الله يا سعادة الباشا. احسن اسطى في مصر. الله، أسطى. الميكروباص هيفلت يا جماعة. اسطى في مصر. الله، مصر والله شيء حاجة غريبة، حاجة رعب. الحقيني ياما. الحقيني يلا. نقولوا لي. الشارع علي ورا. الله الله الله. في معلومة ولا شيء. احنا البارح رحنا، اقولها علموهنا في نجيب محفوظ. Welcome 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 الاهرامات. خلينا نشوف حاجة غريبة، حاجة غريبة. Wow wow، مفيدة، wow. خليني نوريهم من بعيد، ظاهرين يقتلوا. Wow، عامل pyramide يا جماعة. انت فين؟ احنا في الاهرامات. في الاهرامات، في الاهرامات. طب شو نقصوا من هنا؟ حسيلو تذاكر، مكتب التذاكر، ticket office، اهرامات من هنا. يا امان، تشوفهم en face براسي محلية محلية ما شاء الله. اما اسمع، واحد اكبر من واحد، هالي هذاك اصغر واحد. اسمعي، هذه مستحيل كما يكونش تحتهم حاجات، مش ندخلوا لهم. طالع بالطبيعة نصور. صوري هذه. امي طايشه ذي عندك، قول لها حطي عندك، حطي في جيبك انت، عارفه ما يتيحش خاطر ديما باش تحقوا. ابو الهول سوكايشي هاو بحذاك. تركيا ما يخلونيش ندخلوا للجامع هذاك تراكو. لا، هذا يفكونا ميكرو خاطر ما يسجلوش. خلي الكاميرا. يلا يا جماعه، عمال اكلم فيهم وفي الاخر جاني عفوف. حركوا يا جماعة. Wow، نصوركم الفيديو يوتيوب يا ودي، روعة باش يخرج لكم مصر. مشيت صبابتي والدنيا. الله، صورة فيديو. أمي. اركب الحنطور. اركب الحنطور. واجيب الجو بتاعي. الله. اقعد جنبي ويتحنطر. الله. يا لهوي. يا لهوي يا لهوي يا اماني. يا اماني. يا اماني، الله الله، انت بتقولها كتير حلو اماني. يا سعد. يا معز. يا ابو المعز. يا ابو العز. ابتلها يا ابو العز. السلام عليكم يا باشا. انت محامي. ياهو. الله. ده ضربوه. ياهو. ايه، البنات ضربوه. يا لهوي. الله، احنا وصلنا للاهرامات وامون. لسه. الله على الغم. غبر الله ابوه. يا عز يا عز يا عز يا عز يا عز، الله الله يا عز. يا سعد يا صقر. استنحى يا ابو العز. يا اماني. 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 حبونا، حبوا بعض، حبوا بعض، حبوا بعض يا اماني. يا اماني يا لهوي حبيه. الحاج كعبه. الحاج انت مش انت ما فيش منك يا حاج. سيبوا ارجعوا ورانا. والله اعرف ايدي قلبي خرج، عايزه اروح بفيلم الرسالة. اغزل العالم اللي فيه طلع. يا جماعة هذا ميكي ودي لوفتا هانزا وده ميكي ماوس. الله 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 الله، ايه ده؟ كويسة؟ كويسة. لوفتا هانزا، ميكي ماوس. ميكي ماوس. قلت الفحل. من هنا بعيد شوي. أنا صرت ست هانم بمصر. These people are smart. Welcome back. صباح النور، صباح الفل، صباح الياسمين. رجعت لكم اليوم مش من الدار، ما حضرتش روحي معاكم اليوم. حسيلو كان يقود في عقلي وخرجت نجري بعدها وما عنديش وقت جملة باش نصور. توا في المتحف المصري الكبير جديد، داخلين توا. Donc الأجواء عليها نتعدى الساعة. بعدي باش نبقى واحلة لنا. شكرا. كا وطلعنا المتحف المصري الكبير، وبعد نزلنا مانيش عارفين فما أم كلثوم، متحف أم كلثوم. حسيت برشا حاجات وراسي أنا الحقيقة تحسوني تعبة، راسي وجعني بالحس ياسر جوجمة البلاد، بالعقل جوجمة فيها برشا حس، فيها برشا جوجمة. أي ماماتش تتحاوش مازلنا ما تخليش المتحف مفيدة. يا إيسي تعالي يا حبيبتي صبحي عليهم. صباح النور. صباح لنا تصبح. صباح أمي سايبيني ترى لوحدهم. صباح الياسمين، صباح العنبر. صباح الياسمين، صباح العنبر. ازيك يا حبيبتي؟ ازيكم، ازيكم يا اخواتي؟ ازاي الاخبار؟ الحمد لله والشكر مبسوطة؟ لله. مبسوطة كتير كتير كتير. زلنا في الساحة، ما زلنا ما دخلناش يا جماعة. ندخل ونرجع لكم. حاجة يا جماعة، حاجة رعب المصري، كبيرة على الآخر وأنفاس أكثر من الكاميرا بالطبيعة، رسمي كبير على الآخر، فهمتش كيفاش، حاجة بيزار. شوف العباد انتم، العباد معناها حاجة مهمة في العونة. جاي شو اكتشفوا في السقيف. هون زوميلكم عليه بعد وذوما بركة. هو كبير، واو. ديك فرعونة هي ورجلها هيك من غادي. وتو باش نطلع الفراعين لوق. نجم نطلع في الدروج ولا نطلع في الواحد تو؟ معز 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 ايش صورت؟ قاعدين الكل. اسمع، فما فما متاحف، قلت متاحف، فما التحفة من التحف، من فرعون، من فراعنه، كيما هكذا خشمه مكسر ما يتصلحش مثلا، فهمتوا؟ معناها interdit apparemment، interdit apparemment يتصلحوا، لازم يقعدوا كيف ما هما كيك. او هذا هو ده مين؟ هو تمثال الملك تحت مس الثالث. أمي ذي تحت مس الثالث، تحت مس الثالث، والله اسمه تحت مس. هذا تحت مس، هاو قاعد. مرحبا بك سي تحت مس. تحت مس. أماني رخام، أمي سي بيديك رخام برسمي. كيفاش تعملوه؟ مش فاهمة. هذوك شو هذا أنت؟ شو هذا؟ قاعد صورهم كلهم ست. يجي أمي نصورك لنا. وهذا أبو الهول على شكل أسد. voilà اسمه كبير على الاخر، تطلع دروج، تطلع شوف قد طلعنا احنا ذوتا، كنا غالي ومازال دروج اخرى، ومازال عندك ما تشوف وعندك ما تطلع. c'est bien. الحاجات اللي تعجبني اللي متشبثين في حضارتهم، عرفتوا؟ يعني تحس تاريخهم عاملينه هكا في حاجة quand même العالم ينجم يشوفها يتفرج فيها، اللي من الحاجات الباهية. برغم حتى كان تاريخ وكهاو معناها ما يعنيناش حاجة كبيرة نقولوا احنا يعني ديانة والكل، اما حاجة تستحق انك تعرفها، حاجة تستحق انك تزورها. واو نزلوا برشا. هذا زاد اسد حسوات. شوفوا اللي غادي ثلاثة خوات apparemment مع بعض. هذين نحسوا امون، هذا باش يطلع امون في اخر حلقة معناه خاطو اصلع. ورونا في المسلسل اصلع، هو اصلع. هو تمثال ضخم للمعبود بتاح، اما اسمه مش موجود، معناها ما هوش امون، ما هوش امون، اما ينجم يكون امون، ينجم. واو شوفي العليلش والفرات، شوفي المعيز. مازال كبير الكل. هنا حاطين الحجر بالرسمي وكل شيء. تحس شو لهنيا انت؟ عطينو حقه حسيلو. لحظة بقى. لو مانيش فاهمة هذا شنو، عاد نجم تمسو. فما هذايا الأسرة الرابعة، هذا حجر جيري أكاسيد لونيا جيزة. لازم صغار تحسها كانوا يعذبوا فيها هذيا قبل ولا مش عارفة كيف هنا. فيني أمر؟ شكرا. أسيلو لغة المصريين. بصي شفتي كتير، أكلتي خرجتي، الله عندكم هي إيه يا لهوي. حبيت الديزاين والفكرة. يا جماعة نحكي لكم حاجة، المتحف كبير برشا، وين الحق مش نقعد نصور في المتحف الكل، على خاطر ما شاء الله واحد أقل حاجة 4 سوايع باش ينجم يدوروا، 5 سوايع بالمرتاح الرسمي ما شاء الله، نجم تدور تشوف كل حاجة. donc باش نكمل أنا نشوف في ساعة ونرجع لكم بعد. Welcome back يا جماعة، welcome back، welcome back. ازيكم؟ ايه الأخبار؟ مع كاس التاي على نهر النيل من غادي. واو، نوريكم أجواء. كان نهر النيل. أمان مصر ما شاء الله ديما ناشطة. بالرسمي راسي يوجع فيا يا جماعة، تعرفوه tellement عندي برشا على الجوجمة هذي، والحس بالرسمي يوجع مش normal. خرجت نشرب في كاستي في البلكونة، نعمل في mini me time من غير العائلة، رتح في مخي، قلت خليني نصوركم نحكي معكم شوي. عجبتني مصر، حبيت فيها vibes محليها، ناشطين شعب وحياة محليها وكل، وسعداء سعداء رغم البلد معناها ما نمشيش نشوف حاجة واو، معناها نجم نقولوا وين انا تو في القاهرة، بالرغم هي العاصمة ما تحسش اللي العاصمة حاجة واو، معناها تحسها حاجة عادية. انا الشعب سعيد، وديما نسأل روحي علاش الناس اللي عندها شوية فلوس تلقاها سعيدة، الناس اللي عندها برشا فلوس تلقاها تعيسة ومكتئبة كيما ألمانيا. مقارنة directe بألمانيا نجم نقارنكم، شعب عنده كل شيء، لا تخاف فيه تمرض، لا تخاف فيه كيما نقولوا، لا تخاف فيه تقعد للشلة، شيء فيه كل شيء ما شاء الله معناها متوفر. أما الكآبة السعادة مفقودة، هذه ما فهمتش عليه. حسين اليوم مشينا للمتحف، المتحف ما صورت لكمش الكل علاش، حبيت نركز فيه شوية، وزيد ما شاء الله تقعد 5 سوايع 4 سوايع قلت لكم باش تدور. درنا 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 راسي لين وجعني بالرسمي، نهار كامل تعدى في المتحف، فهمتوا؟ قعدت بعد حسيلو كلينا وركحنا امورنا وروحنا للدار، معناها ركحنا امورنا وكل شيء، باش من بعد نخرجوا بعد سويعه هكاكا، نخرجوا ارتحت شوية، باش نخرجوا لبرا ناكلوا حاجة، وعندنا عيد ميلاد صاحبنا باش نعملوا له l'anniv نتاعو. كاو donc ما نحكي لكمش، انا لهنا مرتاحة، كنخمم اني باش نرجع لالمانيا، نقول كيف باش نرجع من نقيض نقيض نفس الاحساس هذاك، علاش ما نحبش نخمم، ما نحبش ننكد على روحي. L'anniv باش نعملوها هكايا surprise، باش نعملوه باش نعملوها على resto على النيل، نهر النيل، ما شربتش من نيلها. هي مصري، يا مصري، يا مصري. نصوركم الاجواء ان شاء الله. نمشي نشارجي ال micro déjà تو charge. Outfit normalement ما نعرفش باش نقعد ال outfit هذايا pratique، وبعد باش نروح ندوش، وباش نمشي نلوج على حجامة، حجامة لهنا في مصر عرفتي حجامات الحومه، نمشي نجبد شعراتي على خاطر شعري من الغبرة، فيها غبرة مصر بطريقة غير عادية، امشي ولا يتلبت هكا، وانا اعصابي تتوتر شعري ولا يتلبت. وبحب الناس الرايقة يلي بتضحك على طول، اما العالم المتضايقة انا لا ماليش في دول. صباح الخير يا باشا، صباح النور، good morning Egyptian. خليني نهزكم بالكم اوريكم outfit check نعملو مع بعضنا. عندي ال veste وين برا بحذين عصير المدرسة ولا collège، هون نحكي لكمش على الحصة الصباح والكيران متاع الصغار. ازيكم، ايه الاخبار؟ اخبار ايه الاخبار؟ خليني نستويكم، انتوا عاملين ايه اليوم؟ Outfit برعاية الاسكندرية، رايحين الاسكندرية. باهي لبست ال jupe، لبست ال bottes هذا demi marron، وهذا noir، وهذا ما مش حاسيلو الكل هذا، عملت لكم ال unboxing عليه اللبسه هذه الكل ليكا قبل حتى نلبسها، وفوقهم هذه ال veste الخفيفة. Voilà. Voilà، شوفوا لي محليها، ما شوفوا les détails نتاعها قديشها classe، قديشها بنة. حبيت والله، حبيت على الاخر. و sac نمسك sac noir. على كل حال شعراتي عملتهم هكا، اول مرة نعمل شعري هكا. شرايكم؟ حسيتو محليها؟ ترى متشوقة انا للاسكندرية، متشوقة. Donc تنصورك الاجواء. الرحلة باش تكون في الميكروباص، اكثر ضحك، اكثر جو برجولية، VIP كيما يقولوا هما five stars. انت راكبه five stars، ميكروباص مش عادي. ولي الراجل هذايا كارينو ديما معانا. نحكي لكم، شو نصوركم الاجواء. حسيلو سي صوت الصباح، الصباح مسكر، عرفتوا تبديل الطقس. مصر الصباح خصك كيفاش تصبح كلها غبرة وكم مغيمة، عرفتوا تحسوه الطقس بارد، اما نعرفش بعد تسخن ولا كيف ولا بلايص بلايص، مش فاهمة هو ليه كده. صباح الخير يا باشا. انا برعاية صباح الخير يا باشا، مش واحد ما صبحتش عليه. الرسمي الشعب على قد ما نحكي عليه، على قد ما نحكي عليه، ما عليهم ما عليهم ما عليهم. عسل، تعرفوا عسل عسل. الرسمي قداش ما نكبش ديما يضحكوا، اما ما فماش واحد تسألوا ديما هيك الضحكة منا لمنا. على عكس تركيا، والله انا تركيا كمشيت فما حاجة ناقصة في الشعب تاعهم، الاتراك الاصليين، فما حاجة ناقصة، ديما مكشبرين وكشوي، مش تحسهمش هكا، مش تحس هكا كيفاش فرفشة ومش بشوشين. مصر لا، البشاشة والفرفشة وكل شيء. انا توا نمشي على روحي، الميكروباص باش يجي، تنصور لكم الاجواء le max. نحاول، البارح برسمي مش برشا صورت على خاطر تعبت شويه. تبدل عليا ال rythme تاع النوم وتاع كل شيء وحتى تاع الماكله. المتحف يحب لي برشا باش ندور فيه، معناها كهو. وزاد des moments كنت نحب نعيش اللحظة، عرفت فيهم، ما نحبش نبقى نصور وكل، خاطر مع العائلة واحنا باش نقعدوا 10 ايام والوقت يجري تك تك ما شاء الله. طبعا عندنا 5 ايام، مازالولنا 5 ايام اهو. حسيلو à plus. صباح الخير مرة تانية، احنا بالميكروباص رايحين للإسكندرية. الميكروباص أجواء déjà تعرفوه، déjà تعرفون الميكروباص، معناها اجواء الميكروباص ما نجموش نبدلوه بحتى VIP اخرى، معناها بعدها ما فماش. او تاع الليل، تاع الليل. على حسب الحاجة. اجواءك في الميكروباص؟ يعني ممكن مثلا من 200. اجواء عالمية. حاجات بسيطة. شنو احساسك انت بالميكروباص؟ مش غالي قوي. احساس عالمي. اماني؟ احساس كويس برضو، مش بطال يعني، مفيش مشكله، احنا تعودنا. تعودنا يعني بالركبه بالميكروباص، شيء عظيم، رعب. توا اسكندرية 3 سوايع، 3 سوايع اسكندريه، 3 سوايع. توا رحله نواكبهم بالاجواء في عم ميكروباص. ازيكم اخوات؟ ازيكم يا حبايب؟ احنا دلوقتي رايحين الاسكندريه، عاملين pause نرتاحوا، بناخدوا قهوه، ناخدوا شاي وبعدين بنروح. امي، الباص امي، شنو اجواء الباص؟ اه كويسة كويسه. صاحب الباص كويس؟ اه. ناس طيب. ناس طيبه، ناس طيبه. يا جماعة احنا وصلنا الاسكندرية، توا رح ناكل سمك بالاسكندرية. شوفوا لي ال views غادي محليها. ده مفيد للجسم. طقس طقس مان، طقس طقس، حاجة رعب. الشمس الشمس حاجة صارتش انه طالعين جايين مشتاقين في الشمس، عرفتوا لاصقين للشمس. هاني نصورهم. حاسيلو نعطيكم فكرة على ماكلتهم، مش فاهمينها منها شيء. هبطوا لكم هذايا، عرفتوا صوص هكايا الكل. وخدينا حوت خاطر معروفة بالحوت. شو اسمه طالع الحوت اللي خديناه؟ بابا صورتوناش ليه؟ تريليا. ما عملناش. لا مش تريليا بس. معلش. بربور. طاس اسمه الحوت اللي خديناه تريليا، بالمصري بربور. بربور. بربور ظهر لي. هو الحوت اللي اخذناه بربور، اسمه بربور صح؟ يا الله ذكية بالفطرة. بربور بربور. احنا هناكل بربور ونرجع لكم، صور لكم البربور بقى ولا البتاع. نرجع لكم مع اول صدمة. الشوربة هذه عندهم هما الشوربة، مانيش فاهمين هي شنو فيها عنكبوت هذيا. شوربة سمك. هي شوربة سمك، اي ما تعزوش سمك. حسيلو بيضة يا جماعة، كلها كيكة لونها أبيض، كلها بيضة من الأول للآخر، تحسوها سميد كها. حكينا على حكينا على الشعب المصري، ايه رأيك فيه؟ السلام عليكم يا جماعة. احنا اليوم رحنا اسكندرية. الصراحة كانت حلوة متعبة لأننا ركبنا ميكروباص، بس السواق كان راجل صعيدي، طخينا عيارين فوصلنا ميتين. لا بس احنا فطرنا فطار حلو قوي. والله كان كله سمك. ودلوقتي نحن بنتمشى على شط اسكندرية. ودلوقتي رايحين هنشرب عصير قصب. شعبكم كتير حلو بشوش. ده العيال باظت. كيفاش هي؟ هي الحتة فين؟ كيفاش اللي حفظتيها هذيك؟ نفسها. حتة فين يا امين؟ نسيت. كيفاش الحتة فين راحت فين؟ العيال باظت يا جدعان. والله انا نسيتها، نسيت. مش مشكلة. نسيتها. الحتة يا امين، الحتة يا واطي راحت فين؟ جوز اماني حافظ الاغنية. فين الحتة يا امين، الحتة يا واطي راحت فين؟ محفوظة والحمد لله، طلعت يا اختي الحتة معاه، انت بقى اللي ظلمه. ما شاء الله ما شاء الله، دي عيلة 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 واطية بالفترة بالفترة بالفترة. يابا دي عيلة واطية ونصابة. هذه ما نعرفش شنو جينا في سباس هذه مانيش عارفة. عاوزة تدخلي WC حريمي؟ أنا عاوزة أدخل. شكون هو WC هان؟ هاو تواليت النساء. حريمي؟ حريمي. 13 WC حريمي؟ WC حريمي؟ okay بالكتير يعني، بالكتير. ده خطير والله. هي حتى خطيرة هنا. اركبي الحنطور تيرين تيرين في الاسكندرية. نوريكم حالتنا، راكبين 6 في حنطور. مسكين الحنطور. شوفوا كل واحد يكفي حاجة، سيلو زويز الآخرين. احنا مستورة. مستورة احنا نقول. عبود. الله. السلام عليكم. يا ربي حني. وينو ابو محمد؟ وينو؟ قولوا عرفنا على الاماكن من فضله. يا محمد. طعم اسماك، كله اسماك لهنا اسكندرية. هي ايه؟ قصر ثقافة الأنفوشي. هي أنفوشي منطقة. دي قصر ثقافة الأنفوشي. الله يخليك يا ابني. الله يحفظك. واحد ولا واحد. شوفوا حالتي وين باقي. زمر عليه ما حبش يبعد. انتوا اتقنفشتوا؟ احنا اتفرشنا. المقلوب احنا. ايه رأيكم نقلب الأماكن؟ احنا مبسوطين احنا. قصر الملك فاروق. الله. احنا الروتي صغير والدجاج داخل كبير وهما. يا جماعة احنا تو مروحين من الاسكندرية وهذا السوق متاعهم عبارة عن البومندي في تونس. لا هاكم مش 35 جنيه. 35 جنيه 40 جنيه. محليها اللوبة. تجيبوا في دنجز جيبها. ما شفتيش. احنا راكبين بالميكروباص مروحين بالفان، هو اسمه فان، نوع من الميكروباص. وعم محمد الحاج محمد بيسوق معانا، سعيد جدا جدا منه عرفنا. انت سعيد يا عم محمد؟ نعم سعيد، سعيد ومبسوط جدا جدا. احنا مبسوطين فيك. وأنا بحبكم برشا برشا برشا. شكرا برشا. شكرا يا عم محمد. يعني ايه مدلل؟ مدلل يعني يا جميل. مدلع. يا مدلل. يا مدلل. يعني انا لو واحدة ماشية قلت لها مدلل هتتبسط؟ لا آه. ما راح تنبسط. مش هتنبسط. يا جميلة بنقول. اه بنقول يا جميلة. يعني يا جميلة يعني ايه؟ يا عسل يا حلوة. عندنا يا حلوة. يعني انا قلت واحدة حلوة هتتبسط؟ هتنبسط اكيد. لا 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 ما اعتقدش. تديك بالقلم. يعني حد شوفوا حالتنا في الميكروباص. حد يا جميل وهيزعل؟ لا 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 اكيد هيتبسط طبعا. والست بنصور لكم من بره. بتحب الكلام الحلو. الكلام الحلو. والله يا عم محمد احنا بتونس رجالتنا ما يعرفوش الكلام الحلو. خليني احكي لك يا عم محمد. احكي لي. هو بتونس تربوا ان الرجال ما يقولش كلام حلو يا عم محمد. ايوه لا لازم. مش مثل المصريين والسوريين. احنا بنقول لبره وجوه. تصور يا عم محمد تصور. قول. والله لا لا ما تصورش. والله تصور تصور. انا ما صورتش. عندنا نموذج number 1 ونموذج number 2. لا احنا بنحب ندلل. والله بنحبوا الدلع. والست تحبك لما تقول لها كلمة جميلة. كلمة جميلة. والله لا مذاكر عم محمد مذاكر مذاكر. معرس مرتين ونزلت ثالثة والرابعة. ثلاثة يا ربي معرس نزلت الرابعة. نعطيك نقطة حوار أمي، نعطيك كلمة. عبري عبري أمي عبري، مش لازم تتفرج. طريق القاهرة. احنا بتونس يا عم محمد تنبسط لما يقول لها روحي من وشي. لا اضربك بالجزمة. تنبسط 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 تتكيف هي وقت يقولك بوشك. ايه؟ وقت يقولها يا حمارة يا حمارة تنبسط. يا هبلة يا هبلة تنبسط. يا ام بدوي. والله يا هبلة يا تنبسط. حمارة يا ام بدوي. والله تنبسط تكيف هي. لا الحق. لا انا الست زي الوردة. هقول لك ايوه يا اختي يا وردة يا وردة لازم ترويها تتفتح. الوردة ترويها تتفتح. وانت زراعة وزراعة النباتات تسقيها ترويها تنبت تفتح. تنفش تنفش. وبعد كده تروح مفرقعة. مفرقعة والله. مفرقعة من كتر الانبساط. من كتر الانبساط. من كتر الانبساط. اوعك لا تتفرقعي يا مفيدة اوعك. جيبي لها حاجة حلوة. جيبي لها شيء حلو. ايوه. دي لا الست هي كلمة ترضيها. اي كلمة ترضيها. ايه ولو عاوز منها حاجة. اصل الست ده يا جماعة، ده الست دي موضوع كبير. موضوع كبير صحيح. موضوع كبير ومش مش اي حد يتعامل معاهم. مع الستات. انا في نظري. صح صح. انا في نظري يعني من وجهة نظري الست عاملة زي المانجا. الله الله. ليه بقى؟ ليه؟ هقول لك ليه. ليه؟ علاش زعما المانجا زي المانجا؟ علاش؟ المانجا فيها كام نوع؟ المانجا نوع بقى، نحن بنعرف نوع. لا والنوع مش موجود طول. ثلاثة. لا كتير في يعني كتير؟ في زبدية فيها كتير أنواع. وفي فص وفي سكري وفي حاجات كتير. ماشي؟ احنا هنصنف ان الست دي زي المانجا. زي المانجا. فيها ايه؟ فيها اللي هي طرية، فيها حنيه، فيها ماسكه شوية. ماشي؟ ماشي. فاحنا بنتعامل مع الست دي ان مش كلهم زي بعض، بس هما مانجا بس ايه مصنفين. فص. لو فهمنا ازاي نتعامل معاها هتاخد احلى ما فيها. مبسوط. تمام. هو عم محمد انا اعمل لك قناة تعمل تدريب للرجال التونسيين ولا تنصحهم وتعلمهم المانجا وتقول لهم انا مصر. خاطري جيت متطوع لاعلمكم طريقه التعامل مع المراة. ايوه. خليهم يتعلموا بقى كده نعمل قنوات يعني. نعمل قنوات. okay. هعمل لك قنوات معي يا عم محمد، كلها يعني بلاش من عندي. okay. interview. interview. هتصور وهتحكي وتعبر المانجا والنباتات والورد بيفتح ايوه. كل ده. ايوه دي حقيقة. لا دي حقيقة، دي حقيقة. والرجال والرجال. فهو بقى انا عاوز اقول لك على حاجة، هو لو هو الراجل اتعامل مع الست ان فيها صفات يعني صفات الاصناف المانجا، ها وضربهم على بعض. ايه يعني؟ ايش بقى؟ ايش؟ مفيش بعد كده. ايش يعني ضربهم على بعض؟ يعني انت دلوقتي انا عاوز اسال سؤال، انت دلوقتي ليكي نفسي مثلا عاوزه مانجا، بتحب المانجا دي، وفي مانجا نوع تاني، وفي مانجا نوع تاني. لو انا اتعاملت مع الست بطريقة كويسة، هكسب كل المانجا دي واحصدهم في سله واحدة. الله، شفتي سيف؟ ايه ده ايه ده ايه ده الشنفرة. يا ابو محمد. لا ده علم، ده علم مش موجود الا على المصريين. خلي بالك، زمان كان في واحد حب يعمل كتيب عن المرأة. كتيب عن المرأة. كتيب. ايه كتيب. يعني ايه؟ انا بتكلم بعمل معاك حديث. ايه. فبفهمك. وبفهم، بعمل مع مثلا مع ماما حديث فبفهمها. كل ده مدونة في قلب البتاع، حب يجمع اكبر صفات الست. او عاوز يدرسها. يدرس الست. ايه. جمع كتيبات ولف العالم، وقابلته مرأة قالت له انت بتعمل ايه؟ قال لها انا بجمع صفات المرأة في الكتيبات دي. قالت له انت مهما تجمع عمرك ما هتوصل لعمق المرأة. الله. يا صباح الخير، يا صباح النور، يا صباح العسل مع الشموسة المزينة. وينكم؟ ما زلت من البلكونة، تعرفوا استانست بها هذه، اقسم بالله استانست بها، كل يوم نقف لهنا. I like it، محلاها الشموسة. أول حاجة نعملها صباح نفيق ندخل نطلع على الشمس، الأجواء في البلكونة، وبعد نبدأ نشوف نهار ايش فيه. جماعة احنا وصلنا تو قرية ستو. واو، أجواء صحراوية جميلة وخيام وفزيت هكا وكل. حبيت نوريكم. صباح الخير. صباح النور. ازيك يا عسولة؟ الحمد لله. طيبة؟ شكرا. بروح له في التيك توك بلاقي كتير ناس لما اجي على وجه الحق رحنا. الله، ايه الجمال ده؟ نورتونا. شكرا شكرا يا حبيبتي، شكرا شكرا. ما شاء الله اجواء جميلة والله محلاها. لو حابين تغيروا الخيمة okay، بس هنا دفا وحلو قوي. هو هي سخونة يعني دافيه، دفا شوية هي دافيه زيادة. الخيمة للبرة نحس لنا خير ولا تطاع؟ تحبوا خيمة لبرة ولا ذوم؟ كما تحبوا، حتى ما تقلقنيش. اماني ناخذوا خيمة لبرة ولا الداخل؟ كل عيله مثلا ولا كل groupe يقعد فيه. اجي نشوف تراضون منا. الله، هي حلوة كده ليه؟ نحن من يومين بندور على مكان ريفي كده واجواء مصرية. نورتيني المكان كمان. انت هتورجيني المكان وانا هصور. بالظبط، براحتك طبعا. تعالوا، هي هتاخدنا فما البرة اما احنا كده. تحبوا لنا ولا في الاخرى؟ انا ولا كأنها عجبتني ايديا الفوقانيه. الله، عجبني الديكور. نطلع لفوق. هذوما زاد البرا حلوين، اما الشمس ساطعه فينا. حلوين اما الشمس ساطعه فينا الكل. حلوة، مبسوطين مبسوطين جدا كتير كتير. لا. باش نعمل بكم دورة يا جماعة في قرية ستو وقدو فوليك الخيام. عدينا توا الماكلة، نعملو توا دورة لهنا نشوفو، هي في الصحراء على فكرة. واو أجواء بالحق جميلة. شوفوا القعدة، شايفين القعدة قد ايه جميلة، قد ايه جميلة، دي غلطة الجملة، قد ايه جميلة. في أم كلثوم، رجعونا عينيك من أيام اللي راحوا، علمون ننسى حب وجراحه. أغنية غلطة هغنيها يا ستو. هي أمي فين؟ حسيتها ضاعت. يا أمي انتي فين؟ واو واو واو، خلينا نشوف الحتة دي. في حمام طلال، في حمام. الله ايه ده؟ السلام عليكم، تبقوا عاملين ايه؟ طلال، مفيدة، سهام، تعالوا في حمام. شوفوا تحس متاع تعسيلة دي. هنوريكم يطيبوا الفطاير واللحم. عرفتوا اسمها هذيا، ناشنا اسمها هذيا كل لوطة في حم، عرفتوا كل يسكر عليه تيب هك تنجح. ها نسكم توا رحلة للمطبخ، مطبخ غادي كوليكا. نوريكم المطبخ والأجواء المطبخ. الله ده المطبخ. السلام عليكم. تبقي انتي ست الصغيرة ولا الكبيرة؟ انتي الصغيرة؟ انتي اللي لابسة الأزرق؟ أيوة. احنا بنلوج على الأزرق. ازيك؟ الحمد لله. الحمد لله. خليني اسلم عليكي ست. عاملة ايه؟ الحمد لله الحمد لله. ازيك انتي عاملة ايه؟ السلام عليكم يا باشا. عرفتك من الفيديو، وسألت فوق وين الست وين الست، قالوا لي ست صغيرة هنا وست كبيرة تيجي بالليل. ايوه انا كبيرة برضو والله. والله لا انا شايفة انتي صغيرة. قد ايه عمرك؟ كام سنة طيب؟ 28؟ قد ايه؟ 40. انتي 40؟ انتوا ليه المصريين كده بتبانوا صغيرين؟ بجد انا بنتي متجوزة ومخلفة وحياة ربنا. الله هي متجوزة ومخلفة ما شاء الله. انتوا ليه المصريين بتضلوا هيك؟ مش بتضلوا ده لبناني، بتقعدوا تضلوا صغيرين لانكم بتضحكوا كتير يعني بشوشين والله. بصي ده ابني اهو، ابني عمرو ده ابني. ما شاء الله، الله اكبر. ده ابنها يا جماعة يلي عاوزه تتجوز. دي بنتي وده جوزها. ما شاء الله. بصي اهو محمد جوز بنتي. ما شاء الله. والله لما ورجيتيش ما صدقش. شفتي ولا لا؟ والله ما شاء الله. انتوا بتطبخوا هنا؟ صباح الخير يا بشوات، ازيكم؟ الحمد لله. انتوا بتطبخوا هنا؟ حلو المكان. شكرا شكرا يا حبيبتي، حبيت المكان. احنا عندنا يعني عاملين اول مرة نيجي مصر من تونس، عجبتنا الرحلة، عجبتنا، حبينا نجرب. فطيره قدامك؟ بس ما بعرفش ما ياخدوا فطيره ولا لا. مش لازم ياخدوها. فيكي تفرطي. هنفرط فطيره، نشوف ست بتعمل لنا الفطيره. تبقوا بقى. صباح الخير يا باشا. الحمد لله يا باشا، ازيك؟ ماما تعالي شوفي الفطيره. ما شاء الله. دي ست الصغيرة. دي ست صغيرة والله كبيرة. بس هي عمرها 40، انا قلت لها انت 28. تبارك الله. احنا بنحاول نفهم الكلام. ما شاء الله. دي كبيرة الفطيرة دي، ما عندناش احنا فطاير كده. دي فطير المشلتت ده. ايوه. هي تجي كبيرة، تقعد كبيرة ده. شوفي بقى. ما شاء الله. الله. ما شاء الله. نحن بتونس نقول هكا. الله. حط اسم، حط اسم. والله شوفي. ما شاء الله. ايه لازم يجوا يشوفوا. احنا عندنا هيك بري شو نقول بريك، شو اسمه هنا؟ ملصوقة. واو. ملصوقة. دي بتقسميها ولا تقعد فطيرة؟ هي فطيرة واحدة. هي فطيرة واحدة؟ احنا هيك عندنا بريك. ما شاء الله. بريك ده بيبقى كده. ما شاء الله. ده الفطير المشلتت يا جماعة. احنا بنقوله دي ستة. ملصوقة. أمي تعرف بالثقافة بتاعنا التونسية. انتوا ما عندكمش فكرة تونسية يعني ثقافة؟ لا هنا عشان شوي شوي. ايوه انت برضه شوية مصر شوية. شوي شوي. شوي شوي. زين نهارك زين، نهارك زين، نهارك زين، نهارك زين. اصبر لوريه اصبر. ازاز ازاز. لا يا دي الملوخية. الله. لا بتتقطع عادي. يعني الومنيوم. ايوه الومنيوم. ايوه. تو وقت الماكلة. يا جماعة بعد تحريشة رجعت لكم. هي مش تحريشة لما حال ده الزباية لعبت عليه الدوخة. عليلي يا رب. حسيلو كلينا الفطير المشلتت، ومشتت ولا مشلتت الطا؟ مشلتت. وكلينا كفتة ولحم وفراخ محشية وورق عنب وبط محشي ورز معمر والمندي، ولا لا مش مندي، الفتة والموزة. ما شاء الله يعني تاكلوا. واخدنا بقية الاكل والبامية ملوخية. الملوخية دي حاجة فظيعة، لازم تجربوها، لازم تجربوا. فظيعة خطيرة ملوخية. يعني اخدت الملوخية وحطيتوها بالمية واكلتوها. حزين قسما بالله ملوخية محطوطة في المية كهي مرحية وحطيتوا فيها شوية ثوم. اخدنا الهوا رايحين نشوف ستو اجت ستو. يا نظبط لنا الطاولة لبرا تطا، نظبط لنا الطاولة لبرا. شو الطاولة؟ ايه الله. شوفوا دي ست الاصلية. اهلا اهلا يا ستو، اهلا اهلا. ازيك يا حبيبتي؟ انت ليش بيعيطوا لك ستو؟ محبة الله ورسوله الذين امنوا ليوم الدين. لا هي كبيرة. بس هي صغيرة. لا هي قصيرة. كنت ما تيجي خلي هي قصيرة. ستو انت حلوة. ايوه 9 اولاد ما شاء الله، اللي مخلفه 6 واللي مخلفه 7. مخلفة 6 و7 ستو ما شاء الله. أمي. Welcome back. روحنا وتوا خارجين انا و la famille ماشيين قهوة العربي. اجواء شعبية عالمي برجولية المصريين، اجواء شعبية حلوة كويسة مظبوطة فظيعة خشيرة كتير. انا صرت منهم، فيهم منهم، بنقول فيهم منهم، صرت منهم في النوم. ما صعبش الحياة يعني، انا معاهم وهو معايا، حبينا بعض. هاخدكم معايا سوق القهوة العربي تشوفوا اجواء فظيعة فظيعة. شوفوا النيل لانه اجواء. توا نستنوا في الميكروباص تبعنا. لا مش الميكروباص، الميكروباص، اسفين، الميكروباص جاي. نستنى الميكروباص ونروح واصوركم الاجواء. الله اكبر وقتنا قبل ماشي هالكذا نزعل فوق العدا. انا السعودي فوق فوق، انا السعودي فوق فوق. عمر يا داري عمر. جماعة توا وين حبست الأغنية باش نجم نحكي معاكم. اما صوتي بحاح. محلية القهوة، قهوة أبو العربي، أجواء مصرية شعبية عالمية. الشغل انا بليغ بالنسبة لي لا اماليغ بتديله العبير كرفني نطرته فجاليل شفت الخبر العاجل اللهطه البقراني خطتك فاشلة ما تتنفسش وكله لابس نفس اللبس. ركزي فبيديا انت شاب نوري يا محب لعالم مفيش مقارنة بينا الجنة أول مرة، أول مرة. تتترترا. ليه بيقولوا الحب قاسية، ليه بيقولوا زمن وزوج. عملنا بيمر عليا سبوا بعض. الدنيا فرح وشموع. ليه بيقولوا الحب قاسية، ليه بيقولوا شجن ودموع. أول حب يمر عليا قبل الدنيا فرح وشموع. يا صباح النور، يا صباح الفل، يا صباح الياسمين. بعد غياب نهار كامل، نهار كامل ما صورتش امي البارح، نهار كامل ما حكيت لهمش على اش عملت. هو كي ما نحكيش خير راهو صار فيا. صبحي عليهم امي. صباح النور، صباح الفل، ازيكم يا اخوات؟ ده احنا مصريين دلوقتي، مصريين بقالنا يومين هنرجع لتونس. والله يومين ونرجع لتونس. sinon نهار البارح نجم نحطو اخيب نهار تعبت فيه. مشينا للسوق، مشينا في بالنا كل الاسواق العادية. راسي وجعني. عزلوا السوق نتاعهم معروف، سوق العتبة اسمه، عندهم سوق الوكالة، سوق العتبة. احنا مشينا سوق العتبة ما يوفيش، وديما محلو 24/24 وما يوفيش، كبير كبير كبير، مدينة واحدة تحسوا حاسيلو. نحكي لكم مش راسي قدك، بالرغم نحب اجواء السوق والفازيت ونحوس وكل، اما راسي تكسر حاسيلو. مشينا قضينا فازيتنا منا ومنا، شفنا اش ياخذوه حق كأسوام صباح على الاخر، فيه كل شيء تصوروا في بالكم. ومش رايك فيه السوق؟ بجنن بجنن. نحكي لكمش تشوفوا حالتنا، عسيلو ناخذوا وناخذوا وناخذوا الوحدة الرزان علينا وكركروا فين في وسط السوق وكل حالة حليلة. نحكي لكم واشترينا كالعادة، أنا كل شنو عملنا، خذينا فاليز حطينا فيها الشنطة، اشترينا شنطة سفر حطينا فيها كل اللوازم، وكل اللوازم روحنا بهم معناها في الفاليز. آخر حل معناها. وأنا أختكم كل سفرة ناخذ فاليز جديدة، كل سفره بالطبيعة، كل سفره لازم فاليز جديدة على خاطر تتكسر اللي قبلها واللي بعدها، احنا هكاكا معناها كل سفره. بتاع طلال، بتاع طلال قال لك خذ عامين وتبدي الاخرى كي تكسر. هاي ما هو واخذ على ال site، فما بال site هذا الكل. باهي حسيلو يا جماعة، بعد روحنا والكل بعدك القديت ورجعنا نشوفوا فك ال bagage، ديما مشكلتنا فك ال bagage. شكرا شكرا يا حبيبتي. ال bagage كالعادة، مش كان أنا أمي طلعت نفس الوقت قضية bagage نوزن كالعادة وفما زايد وكيفاش نعملوا وكل بالرسمي كالحاجات اللي أنا نكرههم في السفر اللي هو تشدك الصف ياسر فك ال bagage والديوانة وكل، وزيد تحضر ال bagage وتبدا توزن الحاجات هذوما نكرههم يعني. اما مش مشكلة مش مشكلة، ده احنا تفرهدنا، ده احنا تفرهدنا. توا انا قمنا بي بعد روحنا ومشينا، بعد روحنا ارتحنا شوية وكل ركحنا امورنا كلينا ورحنا كوبري عباس، ورحنا يا كوبري يا عباس، تمشينا بالكوبري يا عباس عباس وعباس عباس كوبري عباس. مشينا كوبري عباس، شربنا قهوة على النيل، محلاها قهوة البارح، قهوة عربي حسيلو على النيل direct. وبعد مشينا تمشينا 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 في وسط على طريق كوبري عباس، وبعد دخلنا لوسط الأحياء وعملنا الدورة، مشينا نسألوا على عرس على فرح، نحبوا نحضروا على فرح في مصر حسيلو باش نحضر فرح مصر. نسألوا صباح الخير. شكرا شكرا عليهم عليكم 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 سكر وعليكم وعليكم. الكل عليهم متربينا ماني يهبلوا والله، الشعب عسل حسيلو. لا اله الا الله محمد رسول الله. يمكن وصلت هيك ومشينا نسالوا عسيل في فرحنا بما صارت افراح غي طلعت ذي. احنا كان عندنا فرح ال réservé، قاعدين نلوجوا على فرح على عرس في مصر قبل ما نرجع نسافر، معناها نحبوا نحضروا نشوفوا الاجواء نتاعهم، ان شاء الله نخلطوا نحققوا الامنية قبل ما نرجعوا. عسيلو قلنا باش ندخلوا عسيلو groupe كامل، يسالونا فاميلة العريس يقولوا احنا فاميلة العروس، يسالونا فاميلة العروس يقولوا احنا فاميلة العريس. مغامرة مزيانة كانت باش تكون حسيلو هذاك هو. ومن بعد عملنا اي من بعد دخلنا المول لهنا زينا بحذنا ما عرفناهوش وشفنا فيه القهاوي وكل شيء ياسر محلية. انا ماشيين تو باش نعمل فيه petit déj، réservé نا البارح، توا قمنا الصباح باش نمشيو نعملو ال petit déj نتاعنا. انا في الثنية بحذينا déjà باش نعملو petit déj، donc قريبة في الحومة. نوريكم الحومة مع الصباح، ما نعرفش علاش مصر الصباح ديما مغيمة، برشا الكراهب هذوما. هم الحركة بتاعهم في العشية مبخر. بسم الله الحركة مغيمة وفارغة، يبداو من à partir من نص النهار ما الساعة ينشطوا يتحركوا، خاطر يسهروا للأربعة متاع الصباح في مصر حاليا، معناها الحوانت الكل قليل تلقى حاجة محلولة كي من هكا. كهو حسي صباح الخير. صباح النور. أنا توا ماشيين باش نفطروا، توا نبعث لكم الأجواء وكل شيء نصور لكم، نحاول اليوم نرجع نصور لكم. البارح بالرسمي pause ما صورت شيء، ماني حكيت لكم ما نجمش اصلا نصور، صوروني في سوق العتبة ذا يدزني ندزك يا ودي كوارث تاع بنت تسلع باش تبيع باش تاع وحش ياخذ قطعتين وقطعة باش يعمل طلة ويدور فيها، ولازم تزوروه يعني ما تعز روحك تزوروا مرة ما عادش ترجع. حسيلو والله السوق وحده تونس صحالي كبر تونس. شباب حبس يا جماعة هيك حسيلو واي. À bientôt، ايوم يقول لهم à bientôt À bientôt À bientôt À bientôt. Welcome back يا جماعة، welcome back. خليتكم الصباح فطور الصباح، خليتكم الصباح فطور الصباح، خليتكم الصباح قلت لكم ماشي نعمل بتدجه. فطرنا انا والعائلة الكريمة، وتوا هنا مشينا توا وين partie بتاع الأهرامات وأبو الهول، رجعنا باش نشربوا قهوة ونفطروا فطور نص نهار بعد ما حوصنا. partie تقسموا مشوا للسوق، partie تاجوا لهنا حسيلو. أنا بطبيعة السوق متاع عتبة هذاك العباد اسمه عتبة عتبة، مستحيل نعاود نعفسو تن متعبني بطبيعة. حبيت نجي نعمل شوية me time لهنا، نقعد نوريكم المنظر، خليكم استمتعوا. قابلني direct الأهرامات أبو الهول، حاجة رهيبة، حاجة فظيعة. البلاصة واو، direct هكا قهوة على الأهرامات. donc باش ناكلو نشربو حاجة، واحد يقعد يرتح مخه، يبعد شوية على الجوجمة متاع وسط البلاد، بيب بيب الكراهب عسيل. ونحكي لكمش مصر ما شاء الله حاجة رهيبة رهيبة خطيرة كتير. كهو هذا plan. بعد روح في الليل عنا سهرية في قرية ستو، هكا سهرية في ريفية وكل أجواء ريفية. و voilà، outfit مازلت بيضة متاع الصباح، بعد ان شاء الله نبدل. تعرفوا مازالوا نهاري اليوم وغدوة ونروح. اللي يسمع متأزمة قول مروحة ولا باش نقعد لألمانيا نخدم كي برشا عباد، أما أنا راني ماشية لألمانيا وراجعة لتونس الحمد لله. برشا عباد، برشا عباد راجعين لألمانيا، والله ماشيين يخدموا على رواحهم، ربي يعينهم. قاعدين نتفرجوا في المنظر، زوز أهرامات، ثلاثة أهرامات، الكبير المتوسط والصغير وأبو الهول في الوسط. قاعدين نتعرفوا على الحضارة المصرية، بالرسمي حاجة تستحق التفكير. الحق مش فاهمين. تو في الانترنت يقول لك ابو الهول، اخي اسمه ابو الهول ولا ابو الهول؟ هم يقولوا الهول، اما هو اسمه ابو الهول. ظهر مش عارفين شكون سماه، مش عارفين شكون اللي عامله، علاش وجهه كيكه بالذات. لتو مش متفقين على حتى حاجة. حاسة في الاخر صارت الحكاية تافهة، عرفتوا؟ طلع واحد هكاك اختار وجهه، ملك من الملوك اختار هكاك وجهه، ممكن يشبه لوجهه ولا وسميه ابو الهول ولا كي جاتش نكتة سميه، غير العباد الكل تجي تصور هاي تحب تكتشف الحضارة. اما الاهرامات فهم ان اهرامات حاجة رهيبة بالرسمي، حاجة اسمع انا طبعت فيا الكلمة وليت ما حاجة رهيبة، حاجة فظيعة. اهرامات من الحاجات اللي لازم يزوروها اي شعب بالرسمي، حاجة مش مفهوم كيفاش مبنيين الأحجار متاعها. صدقوني قاعدة وكأني نتفرج في فيلم رسالة. استنى نوريكم، حسيت بعيدة، نعرفش كيفاش ما تزوميليش ساعات هي، أما نجرب أقرب هكا. والله c'est bon خطفت. ريتو هاكا أبو الهول، هرم الصغير، هرم المتوسط، وهذا الهرم الكبير. ريتوهم أهرامات الثلاثة، صغير متوسط الكبير. أبو الهول هاو في الوسط، أبو الهول، أبو الهول على هون باللمير. okay صور واضح لكم توا نتصور كهو. معناها كان متفق العرب كما يقولوا. أبو الهول هو حارس الأهرامات الثلاثة، معناها هو يحرس فيهم. قصته كيفاش وعلاش مش عارفين، اما كيف ما قلت لكم لازمكم تجيوا لمصر، لازم تزوروها مصر. انا هاني توا حجمة شعبية، انا احكي مع الجماعة، احكي لهم اللي انا رحت على، لا بس انت مش ظاهرة، بس انا وشي بس الله يخليك. مشيت الحلاقة، بتقولوا حلاقة؟ لا بقول كوافير. كوافير؟ حلاقة ده الحلاقة الكبير ده مش عندنا. okay، رحت الكوافير اعمل شعري، خاطر ركبت على حنطور ولا كله غبرة وحالة نحكي لكم، مش شوفوا حالتي، حاجة رهيبة، حاجة رهيبة فظيعة. الله. أما أنا ما ضحكت بالدموع، والله شعب بالدموع، محليهم محليهم. يا جماعة أكثر affaire ناجح لازم تجربوه في مصر، تجبدوا شعركم. أو نشوف التروسو هنا، بس أقول مش الحمام، حاجة روعة. شوفوا لي حجامة عربي يقتل الشعر جي كيما نحب. حسيلو عملته خارجة توا، أقسم بالله كل شيء بالجري، حاسة روحي ماشية العرس. وين خارجين نسافروا أنا والعائلة، عرفتوا كل مربوطين بالكرهبة باش تهزنا على الشوفير والكل. الميكروباس، الشوفير نتاعنا الميكروباس اللي وريته لكم. حسيلو مش عارفة منين باش نجيب الطريق فين. هو الطريق فين؟ من خلوني وحدي وقاعدة نلوج، اما بالرسمي قديش ما عليهم، قديش اسمه شعب عسل عسل، هما ما شاء الله معناها في الكلام بالرسمي عسل. هو اللي باش يسكن في المانيال، اللي باش يجي لمصر يسكن في المانيال. هيك طب باش نهبط لكم هنا فيديو تلقاو على تيك توك وين بالضبط يفرحوا بيكم. راهو شعبي على الاخر، معناها espace صغيرة، معناها فيها زوز كراسي يفرحوا بيكم ومحلاهم. عمرك جبنه تعرف عملت لي غسله شعري، كنت خايفة مش تعمل لي غسله بيا، عملت لي غسله شعري حاجة فظيعة رهيبة يقتل. شوفوا شعري يا مان كيما نحبوا اكثر حاجة محلاها على الاخر تهبل. هيك ها توا نروح بالجري نبدل دبشي ونركح اموري ونطلع ننجز. ما تيجي هات المية واعطيك الفول والطعمية. حفظت برشا حاجات قعدوا حسلوه. ما ضحكنا في توا في الحجامة يعلموا فيا في المصري، لقاوني نحكي معهم نعملوا المكة حاجة فظيعة كتير خطير، هبلتهم فيروز وماما. الحمد لله ملا ضحكة. ان شاء الله ربي ديما يسترنا ويسترهم ويستر اجمعين الناس الباهية الكل. تعرفوا مشي الحجامة قبلها تحب تشحطني تحب تبرج عليا، عرفت خاطر عرفتني مش تونسية grave والله العظيم. تلقى هكا وهكا الباهي والخايف الكل بلاصة. حسي الواحد نحضر روحي وتنرجع لكم بالأجواء. عسلامة حبيباتي، وينكم؟ ايش احوالكم؟ شنو الجو؟ شنو الامور؟ انا مازلت في مصر، مادامني في البلكونه هذه مازلت في مصر، مازلنا في اجواء مصر. شنو حالكم؟ شو عاملين؟ شنو الجو؟ اليوم اخر نهار في مصر، غدا الصباح مروحين ان شاء الله. نحكي لكمش على احساسي. ساعة كي يعجبوني البلايص وقت نلقى راحتي في بلاصة نتعلق بها في ساعة، اما الوقت علاش يجري؟ كي واحد يبدا vacances الوقت يبدا يجري مش normal. حضرنا bagage نا ارتحنا منه، نظفنا الدار، ركحنا امورنا وكل شيء، مش غدا نعطيو المفتاح. الصباح طياراتنا الكل، نص باش يسافر لالمانيا ونص باش يسافر لتونس. كهو donc كانت رحلة ياسر محلاها، والرسمي أحسن رحلات اللي مشيت لهم مصر كشعب كبلاد كجو. احنا كعائلة في مصر عملنا برشا جو، ضحكنا الحمد لله، ربي يديمها ضحكة ان شاء الله. باش نكملوا اخر نهار اليوم، ركحنا منا كل تو باش نخرجوا باش نعملوا حاجات اللي مازلنا ما عملناهمش، باش ناكلوا الكشري اللي مازلنا ما اكليناهوش ما ذقناهوش عند ابو طارق معروف. donc الكشري نتاعو طيارة، احنا مانيش شاهينه اما نحبوا نجربوه. donc عرفتوا كي تجوا البلاد ما تجربوش الاكلات نتاعها المعروفة بها. كيف احنا واحد يجي vacances تونس ما يجربش الكسكسي، عبارة ما جاش لتونس، احنا كيكا. donc باش نجربوه، ناخذوا نشوفوا كيفاش يعملوه معروف وكل، نكتشفوا الكشري. sinon هذا outfit نخرج بيه، مازلنا نستناو في الكرهبه تجي نوريكم. هو set كامل حاسيلو زين على الاخر. الطقس خاطر لاهو بارد ولاهو سخون. شفتوا جبدة البارح قاعدة تقتل لا حجامة ولا هي بس مع الاكسسوارات هكا. voilà كهو هذا هو ال outfit. يمكن نرجعوا في الليل زي الاهرامات في الليل مازلنا ما شفناهمش، خاطر مش كيما كتشوفهم في النهار كيما تشوفهم في الليل، حاجة أخرى في الليل. هذا هو ال plan تاعنا، نتعشاو زاد لبرا اليوم. اخر نهار كيما قلت لكم توديع للمصر. شوفوا لي هكا والله المنظر هذا، نتفرج الصباح قمت direct خرجت البلكون نتفرج حاسيلو ونتامل نحمد في ربي، وحلاها البلاصة وحلاه كل شيء يعني عشني الحمد لله وكهو. اللهم نعمت هزت يا ربي، الحمد والشكر ليك يا ربي. donc تنهزكم معايا نوصل البلاصة نركح اموري ونرجع لكم. تشاو تشاو. هيا احنا مشينا عملنا دورة في المعرض، قشقشنا شوية حاجات handmade كما يقولوا. توا نستناو في التاكسي وباش نمشي ونشوف الكشري، ومازال ممشى اهل مصر، ممشى اهل مصر و شنو اخر، و peut-être نرجعوا الاهرامات في الليل. كاو sinon كملنا presque كل شيء ونودعوا مصر. مش عارفه ال vlog مش نسكر ولا هنا نزيد شوية، مش هين عليا اسكره. شوفوا في الليل شنو نعملوا، كان مشيت الاهرامات في الليل نوريهم لكم، وان شاء الله تقابلوا في ال vlog الجاي ان شاء الله في تونس.